لقد أوضح الله كل قراره، إذا أي شخص أم لا. إذا كان البشرية تعترف بالقرآن، كان لديه دين اليوم. قال الله سيعيش الرجل بعد الموت، لكن الرجل رفض أنه أمر مستحيل قد لا يحدث أبدا. رفض التلاميذين إحياء. ثم قال الخالق: الأرض تنفي أفعال الرجل. رفض الكافرون. الفقرة رقم 29 سورة القيامات 3-4. الترجمة: هل يعتقد الإنسان أننا لن نجمع عظامه؟ 4. نعم، سنكون قادرين على جمعها، فنحن قادرون على عمل مفاصل أصابعه. مكان آخر هو إرشاد. فقرة رقم 3 سورة البقرة 259. ترجمة: ثم سترى العظام كيف نرفعها ثم نضع عليها لحما. والقرآن يأمر الإنسان أن يشهد يوم القيامة على أعماله وأن يحفظها. الفقرة رقم 30 سورة زلزلة 4-5. الترجمة: في ذلك اليوم الأرض سوف تصف أحوالها، لأن ربه قد أمره بذلك. 5. الترجمة: عندما يحفظ الإنسان هذا الكتاب الشامل يوم القيامة سيقول. فقرة رقم 15 سورة الكهف 49. ترجمة: ويوضع كتاب الأعمال في المقدمة، ثم ترى أن المجرمين يخافون من رؤية محتوياته ويقولون: هذا ويل لنا، أي نوع من الكتاب هذا؟ لم يستبعد شيئا صغيرا أو كبيرا، لكنه سجلها جميعا، وسيشهد كل ما فعلوه، وربك لا يظلم أحدا. منذ أن أرسل الله تعالى آدم إلى الأرض، أرسل سلسلة من الهداية. لقد أنكر الجنس البشري علانية التوحيد والنبوة والقيادة والقيامة، ولكن الله تعالى أعلن قراره، وكذلك حركة الأرض كانت خارجة عن إدراك الناس. هل كان القرآن لمن كان في الحاضر فقط؟ القرآن مصدر هداية إلى يوم الدين، لا يمكن أن يتغير معنى القرآن وموضوعه أبدا، لكن الإنسان لا يفهم إلا بقدر ما لديه القدرة. يوجد طلاب مستحقون وغير أكفاء في الفصل. ألن يقوم المعلم بالتدريس بسبب الطلاب غير الأكفاء؟ وأن نقول أن الآية من حركة الأرض، إذا تم الكشف عنها فلن يتمكن الناس من فهم الحركة، لذا فإن هذا الاعتراض خاطئ. القرآن والحديث هو الكلمة الحية للناس حتى يوم القيامة، ويوم القيامة مصدر الهدى. كثير من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم لم يفهمها الناس، ولكن العلم اليوم يثبت ذلك. شاهد المئات من حالات الصعود والهبوط في الكون الشمسي أصغر بعدة مرات من الأرض. الأصدقاء، إذا أعجبك الفيديو فيرجى الإعجاب به ومشاركته. شكرا لك.